Salut mes amis, معاكم نسرين. جيناكم في رمضان هذا باه نضحكوكم بسيدي بيني مع مستر إبرا. أوه، جبت سيرة مستر إبرا، نسيت باه نقول لكم واحد ال beau gosse يهبل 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 خلاه. أوه، كي نعود نسجل يخزر معايا بعينيه ندوب انا، mais ما تخافوش. نقول لكم حاجه، درت له cadenas sauf clé، جابها جارنا quincaillerie من la Chine. يو يجيبوا على ربعة. كي يقعد يعيط لي نسرين، on dirait مهند عيط لي، يدير لي نسرين، ندوب انا. L'essentiel mes amis، كترت عليكم الحكاية على هذا، خليكم في رمضان مع صديق وحاج لونيس. Au revoir. ياه نندم، ايه يقلب ساعدك يا واحد البايرة، بهدلتينا يا زي بلانش، فضحتينا. وش احنا نخدموا؟ خشي خشي، بهدلتينا بك بإبرة تاعك. خشي لا نعيط لعياشي. عياشي، ولا نعيط له عياشي عياشي عياشي. La famille بيني، la famille بيني، في رمضان هذا معايا نسرين اللي دارت لي cadenas. عمي العياشي عينيها محمارو، السيد ما يصومش بالدرجة مشعل كارو. استر بركة ابره. الروبلة في دارو، صحيبي c'est la folie، même خالي العارم محبة تولي jolie، انجلينا جولي وناقصها المصدق، السيد وراقد وترابو يتصدق. ايه ومن بعد نرقد ديما، يعني عندك ولا carotte، يزي علينا شوية صحيبي، خليني نرقد. زيني قومينا غير les bagarres غير les problèmes، زعما في رمضان الدلدان والجماعة تتعارك، اجري يا العياشي يا مخلولك دارك. ايه نندبه واسرع ديما خلي عندي. صديقة والحاجة وقاع على famille، restez branchés، partagez مع les amis. Je m'appelle الزين و la famille قومينا، entre parenthèses la famille حداري. احكي معاه مال عزاز. وش راح نقول له؟ وش راح نقول له؟ كيش ما خلانا عبرة ده غنى على famille كاملة، قول لك او عينه في نسرين. واه يا خالتي العارمي، زينة بلا حرقات وننسرين هذي.